تخيل هناك نبي تزوج بأختين معا ودخل بهما معا. من يكون هذا النبي؟ لتعرف القصة اشترك في القناة وفعل زر الجرس ليصلك كل جديد، فدعمك لي يهمني جدا. هذه القصة غريبة وعجيبة، فنحن لا نتحدث عن شخص عادي، نحن نتحدث عن نبي مرسل من عند الله سبحانه وتعالى، وهو تزوج بأختين معا وأنجب بهما معا، وكان له من إحداهما نبيا عظيما كان له شأن عظيم جدا، والكل يعرف هذا النبي وكان له شأن عظيم. لما كبر سيدنا يعقوب عليه السلام وهو ابن إسحاق عليه السلام وبلغ سن الزواج، قال له أبوه إسحاق: يا بني، بلغت سن الزواج، ولخالك في الحرم بنتان هما من أجمل خلق الله، وهما مؤمنان على دين إبراهيم عليه السلام، اذهب إلى خالك واختر إحدى ابنتيه وتزوجها. وفعلا ذهب سيدنا يعقوب عليه السلام إلى بلاد الحرم، ودخل على خاله فرأى بنتاه، ولكن أعجبته البنت الصغرى وكان اسمها راحيل، فقال يعقوب عليه السلام لخاله: يا خالي، أريد أن أتزوج بنتك راحيل وليس لدي مهر. فقال له خاله: اخدمني 7 سنين. فقبل سيدنا يعقوب وظل يخدم خاله 7 سنين، وحينما انتهت المدة زوجه خاله، وقام له وليمة جمع عليها الناس وزف له العروسة. وحينما دخل سيدنا يعقوب عليه السلام على العروسة وجد أنها ليست هي راحيل بل البنت الكبرى وهي ليا. فخرج سيدنا يعقوب عليه السلام إلى خاله وقال له: يا خالي، لماذا غششتني وضيعتني في 7 سنين كنت أخدمك فيها؟ فقال له: يا ابن أختي، مهلا، إن من سنتنا ألا نزوج الصغرى قبل الكبرى. فقال له: إذا أردت أن تزوج راحيل الصغرى يجب أن تخدمني 7 سنين أخرى. فقبل سيدنا يعقوب مرة أخرى وخدم خاله 7 سنين، ولكنه أنجب مع زوجته الأولى أبناء أيضا. فلما بلغ الأجل تزوج براحيل، وقد فرح كثيرا بهذا الزواج، لكن راحيل لم تنجب وتأخر إنجابها، فكانت تشعر بالحزن لأن أختها الأولى ولدت الكثير من الأبناء، فتوجهت إلى الله سبحانه وتعالى بقلب خالص وطلبت منه مولودا ذا شأن عظيم أن يرزقها الله سبحانه وتعالى بمولود من سيدنا يعقوب يكون مباركا. فاستجاب الله سبحانه وتعالى دعاءها، فكان هذا الولد هو النبي العظيم الذي أعطاه الله سبحانه وتعالى الحسنى وأيضا الرفعة، هو سيدنا يوسف عليه السلام، وهو الذي بسببه أعمي سيدنا يعقوب عليه السلام حين بكى عليه من شدة الحزن فأعميت عينه. كانت هذه قصتنا لليوم. إذا أعجبتك القصة فاشترك في القناة ولا تنسى الإعجاب والمشاركة مع أصدقائك.